واو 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 واو. عرفتي واحد الدكه طلعت هنا. اجي اجي. ايه بسم الله. عق مسعوز ويني دكا. السلام عليكم، نتمنوا كاملين تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. وعشركم مباركة. يمكن تواجدوا هنا في المنطقة ديال ايدا وسملال اللي محسوبة على اقليم تيزنيت، جامعه تيزغران. دابا نضربوا دويره هنا في الادغال شوية، نطلعوا هنا للجبل شوية وتمشيو معايا ان شاء الله، تسافروا معايا، تشدوا معايا الطريق هادي. المهم الدوار ديالنا هو هذا. دابا الشمس كتغرب، داكشي علاش ما كيبانش بزاف، ما كيبانش بزاف. المهم نتوما كتشوفوا معايا دابا الطريق الديور مع صبا الشتا، الحمد لله. الدنيا شوية الخضوريه عاوتاني، الدنيا عاوتاني زيانت عاوتاني مع الخضوريه، الشتا، العباد، الحمد لله. ما تخنطوش من الرحمة ديال الله. اللوز ما عندوش الزريعه، النبق، شجرة النبق، ها هو اوراق السيدر، هادو هما اوراق السيدر. اوراق السيدر دوا عليهم الرسول صلى الله عليه وسلم، راه كيشفيو. الا فيك شي حاجة كتاكل اوراق السيدر. وهذا الشيح، ها هو الشيح، هو هذا الشيح، هذه العشبه ديال الشيح. واو يا سلام، واحد الرائحة هائلة هائلة ما شاء الله. وكاين باقي العشوب، وكاين هاد العشبه هذه ما عرفت سميتها صراحة. هذه حنا كنديروا الاتاي، كنديروها الاتاي. ها الزعتر، الزعتر تبارك الله، الزعتر معروف حتى هو كيدير الاتاي. وهذه كناكلوها، هذه كتكال، حنا كناكلوها. هي كتنوض في الربيع، هذه كتكون في الربيع وكدير حتى الاتاي، وحنا حتى هي كناكلوها. انا ملي عقلت في الصغر كناكلو هذه، ما عرفتش علاش كتصلح، المهم كناكلوها. هذا ما كان. المهم هادشي اللي كاين في الطبيعة، المهم الخضوريه، الواد، والشانطي قريبه، الشانطي هي هنا، هذه الشانطي، هذه رئيسية، طريق رئيسية. هذه دابا اللي كدير لتافراوت. كاينين جوج طرقان اللي كيديو لتافراوت، كاين هذا الطريق دابا، هذا عبر شهالة، وكاين الطريق الاخر اللي كتجي حتى المركز ديال ايدا وسملال، هذاك حتى هو كيدي لتافراوت، ولكن هو كيدي عبر ازربي، كتمشي على ازربي. هذا كدوز على تهاله، ولا بغيتي تدوز على امن وتدخل تافراوت. والله شوفوا معايا الطريق، الواد، هاد الواد كبير تبارك الله، مني مشى هو كبير من 2014، وهاد الواد كبير مع داز واحد الفيضان هنا 2014 بالضبط، داز واحد الفيضان ودا كاع البيار اللي كانوا هنا وبزاف ديال الحوايج، وطيح الضو. وها العشبه ديال هذه الخزامه، الخزامه حتى هي كدير لها تاي زوينة بواحد الرائحة. واو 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 يا سلام، عرفتي في واحد الريحة فين يبان صاني كروه ديال الخزامه، هادي bio داكشي. واو يا سلام يا سلام يا سلام. المهم هذه هي الطريق، هاد الطريق قديمة، هادي قديمة هادي. وفي داك الفيضان نيت هادي الصخرة كانت هنا، طاحش هنا 2014. وكندوزو على الاعشاب ديال الازوكني، الزعتر او الزعيطره، الزعيطره كما كيسميوها. المهم حنا كنقول لها الزعتر. كتباع حتى هي دابا، كلشي كيتباع، حتى هاد الشيء حتى هو كيتباع. واحد الزعتر داير شي 50 درهم الكيلو ولا هكا. المهم ها هي ديك العشبه اللي كناكل فيها واحد المرورية ولكن زوينة، كتشم داك ريحه العشوب، كتشمها يعني كامل فيه الريحة ديال الزعتر، ديال الخزامه، ديال الشيح. باقي شوية الماء في الواد مع هاد الاواخر ملي صبات الشتاء، هاد الواد حمل وباقي فيه شوية الماء، تنزلوا ليه ان شاء الله. مع دابا غنطلع غنمشي في الشانطي شوية، عاد ندخل عاوتاني لداخل، ندخل الادغال، نتوغل شوية في الادغال ونوريكم. وغنمشي واحد البلاصة كان فيها الماء، وهذيك البلاصة فيها ديما الماء، ونعمرو فيها شي دكه ديالاتي. ها اللوز، هاد الشجرة فيها اللوز هادي، بسم الله. هو تبارك الله هاد الشجر اللي حدا الشانطي سبحان الله العظيم كيدير اللوز. يقولوا لك راه المازوت مزيان للوز، الله اعلم. مع ديك الاسمده وداك الله ما عرفتش يمكن. ها هي حتى هي هادي حتى هي فيها اللوز. القادوس، هاد القادوس هذا ديال الماء، ملي كيكون الشتاء كيحمل حتى هو. دابا غنطلع للشانطي، هذه هي الشانطي. دابا كما قلت لكم الشانطي رئيسية، الطريق رئيسية كبيرة. المهم قدوها ماشي بشحال هادي باش قدوها، كانت فيها طريق وحده، دابا كديو كتجيب الطريق. وضربوا فيها تما خصوصا هاد الصخور هادو، ودابا زادوا هاد الحديدات هادو، داروهم بزاف ديال البلايص هاد الحديدات هادو، يلاه داروهم. ما عرفتش واش ملي كان خدموا هنا وزارة النقل، حيت ماشي شحال هادي كانوا هنا، ولكن واحد الطريق ما بين واحد شوية في تافراوت ما بغاوش يصوبوا، ما عرفتش. المهم هذا ما كان. هاد القنطرة هادي ملي تصوبات باش ها شجر الخروب، ها هو شجر الخروب تاعو. غتشوفوا معايا ان شاء الله اليوم جميع انواع الشجر والاعشاب. ها هو الخروب، يلاه تا هي كدير خروب كبيرة الشجرة تبارك الله. والزيتون هنا والكرموس، هذا شوية ديال الكرموس. ها القنطرة، وصلنا للقنطرة، هذه هي القنطرة كبيرة تبارك الله. دابا هنا غتسالي الشانطي، غندخل مع المسارب هنا. هذا هو شجر الكاليبتوس تبارك الله كبير. نمشي مع الواد، غنمشي مع الواد باش تشوفوا الماء. هنا راه ممنوع الراعي الجائر. مع دابا هنا كيجيو دوك الرحال كيجيو لهنا، كيجيو كيجيبوا المعز ديالهم، وهم يقدر يجيبوا حتى الجموله ديالهم، يديو لك كلشي الاخضر واليابس بحال الجراد. ها هي الكرموس، حتى هي دايرة الكرموسه حتى هي. هنا شجر الكاليبتوس. هو الاشجار تبارك الله كبيرة كبيرة تبارك الله. شو مع الواد شوية من بعد نشدو شي مسرب. كاينه الطريق شوية هذيك البلاصة اللي غادي، واخا تعطل شوية خرج شوية معطل، ما خرج حتى فات العصر، حتى فات العصر بشي ساعة تقريبا. دابا هادي قريبه 6. الواد واد كبير على القصب. هنا الفوق كاين الاشجار ديال الخروب فوق، وهنا اركان. هاد الجهة كاين اركان وهاد الجهة لا. دابا كنت غادي وانا نلقى واحد الحجل، خلعني داكشي ما كاين البيض ديالو هنا، ما كيبيضش هنا. لا واقيلا كيرتاح هنا، هو ما كيبيضوش هنا، كيبيضو في الواد في الجبل. لقيت واحد ديك ما عقل سميتها، ديك الحيوان كيكون في الجبل، اصلا الحيوان كيكون في الجبل. لقيت هاد الشوكة ديالو، ما عقلتش، اللي عرفوا يقولوا لينا في ال commentaire. الحيوان هذا اللي عنده داك الشوك كيكون عامر بالشوك، هو ملي كيدير الحماية على راسو كيصيفط لك هاد الشوك هذا، كيدير الشوك كيصيفط هاد الشوك هذا كيحمي راسو به، كيوقفو كيحمي به راسو. هذا كنت غادي في الواد كما قلت لكم، راه كاين الماء تبارك الله، باقي الماء، واحد البحيرة صغيرة ديال الماء، المهم شاده الماء هنا تبارك الله زوين. هنا الماء fond ديال شوية، نجربو نلعب شي حجره. نقي الماء، نقي نقي صافي صافي صافي. صراحة زوين هذا الماء. بسم الله. نقي وبنين صافي ديال الله. غنمشي مع شوية مع هاد الواد هذا، انا غادي لهيه، غادي ديك البلاصة ليه فين غادي، واخا معطل شوية كما قلت لكم، ولكن ما هي مشكل. المنظر هائل زوين تبارك الله، واحد المنظر ديال العومان. والله الا شهاني في واحد العومان هاد الماء هذا، شهاني في شي عومه. وطلعنا ليه قبيلة ملي كان هنا ما سخونش الحال بزاف، الشمس قاصحة، ولكن الجو نقي، الجو ما سخونش بزاف هاد الايامات هادي. خليكم تشوفوا هاد المنظر هذا. منظر زوين صراحة. بان لي واقيلا بقى هنا زوين زوين هذا المنظر، يا سلام. نشوف نمشيو على الواد شوية هنا. بلاصة زوينة عجبتني. راه باقي شوية الماء هنا. نمشيو مع الواد، سير مع الواد مع الواد. شوفوا شي بلاصة، واش كاينه واحد البلاصة هنا زوينة حتى هي كتعمر بالماء، كتشد الماء. بان ليا بلا ما نطلع لداك الفوق غنشحر الدكاه هنا في هذا الواد هذا، زوين عجبني هذا المنظر هذا. دابا غنشعلو العافية. باش نعمرو الدكة. هاد العواد هادو مزيانين، هادو كتشد ناشفين، كتشد فيهم العافية، حطيتهم وهي تشعل. ما بقيتش طالع هاد الكوان، عجبني هاد الكوان هذا، ما بقيتش طلعت للفوق. هنا نيت نعمر الدكة هنا، اصلا تعطلت ولكن مزيان. هنا نيت عجبني هنا مع هاد الماء هادي والطبيعة هادي، يا سلام. نشعلو العافية نعمرو الدكة، الطبيعة هادي ما شاء الله، يا سلام. العافية غتشعل. جبت معايا شوية ديال السكر وشوية ديال اتاي وبريريد، جوج كيسان. بريريد صغير ديال واحد. مع هذا المنظر هذا نعمرو في هذا الماء هذا ديال الواد، غنشحر واحد الدكة، واحد الدكة طلع هنا ما شاء الله. العافية. نجيب واحد العود كبير، جبتو القبيلة نحطو هنا. هذا نقسمو على جوج. وصحيحة وصحيح نيج دار معاه باش معاه تهرسوني صحة. هذا اللي غادير ليا الفخر، هادو غادي نشعلو بيهم. المهم غنشربو هاد الدكة هادي بما يوصل المغرب. حتى دغيا دغيا يتشحر. بغيت تشعل هاد العافية كاملة، كما هو اتايها بشوية غيتشحر. يلا هادشي اللي كاين في هاد الفيديو هذا. المهم شفتوا معنا هاد المنظر هذا الجميل جدا، زوين تبارك الله. والشمس دابا كتضرب فيا نيشان، دابا قراب غرب الشمس، دابا الساعة 6:02. مع هاد المنظر هذا زوين، كيعجبكم كي جاكم واش ناضي هو هذاك، يعجبك شو الا عجب الا عجب الا هاد الخرجه عجباتكم نعاودوها ان شاء الله شي بلاصة اخرى ولا العافية. ها فين كنت باغي نمشي هنا، هنا فين كاين هاد الخضوريه هادي، تما فين كنت غادي باغي نطلع ساعة صافي. هنا نيت مزيان، هنا هو هذاك عجبني. ما كرهت انا شي لاطون نبات هنا. ما القصب، الشجر ديال القصب والخروب اللوز والطبيعة الاشجار الورود. هذا ما سميتو واش اليانسون، هذا كيتكال، هذا كيتكال، هذا كيتكال، ما عقلش على سميتو. هذا الصفر هذا اليانسون، يمكن سميت هذا هو اليانسون. راه هذا خشاش الارض، هذا راه هادشي خصو ياكلو بنادم. هادشي دابا بنادم داكشي مبقاش كياكل هادشي، داكشي علاش كيمرض. ها اللي فيه السرطان، ها اللي فيه cancer، ها اللي فيه السيدا، ها اللي فيه كياكل الحوايج اللي ماشي ما خصش البنادم ياكل دوك الحوايج اصلا. يلا هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، حتى الفيديو اخر ان شاء الله. خطوش عليكم شوية، وما نسيتش نقول لكم راه هاد العشبه هادي غندير لها تي هادي ان شاء الله، غنديرها الاتاي. اصلا راه كليتها قبيلة وغنديرها الاتاي. يلا حتى تما. المهم الا تشحر البراد نصوروا باقي البراد ملي غيتشحر. البراد كيتشحر، هو تشحر البراد بالماء ديال الواد. انا جبت شي عشبات، المهم هنا شي ربعه العشبات هنا كاينين دابا تقريبا، شي ربعه هنا دابا، شي ربعه العشبات هنا. كاين هاد العشبه هادي ما عرفتش سميتها، وكاين هنا الشيح، وكاين الزعتره، وكاين هاد الصفر هذا اليانسون. هادو ان شاء الله غنديرهم الاتاي كاملين ونشوفوا الدكة كي غطلع. غطاح ليا شي وحدين هنا، الله الله الله، بسم الله. هادو واليانسون راه معروف، والزعتر والشيح، هادو غنديرهم الاتاي غنشوفوا كي غطلع الدكة هادي. جمعت فيها جميع العشوب 4. ها هي الدكة كتشحر، ندير ليها دابا السكر اللعيبات ديالها. ايكواك بسم الله. هما واو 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 واو. عرفت شي واحد الدكة طلعت هنا، اجي شوف. ايه واو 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 واو. واحد الدكة مع الطبيعة هادي، مع هاد الأدغال هادي. تعب. بسم الله. عق مسعوز ويني دكة. يلا إلى هنا تنتهي جولتنا وحلقتنا، حتى المرة أخرى إن شاء الله، فيديو آخر، فيديو جديد، في بلاصة أخرى، في دكة أخرى، في شي بلاصة أخرى. المهم بيس، السلام عليكم، بصحتكم.